السلام عليكم ومرحبا بكم شهيوات ام احمد. نتمنى يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم غنوجد معكم واحد الاكلة الشيفلور بعد ما حكيتو الشيفلور خضر. كنضيف واحد 3 البيضات، وهاد 3 البيضات كنضيف معاهم نص كاس تاع الزيت العود وكنطربهم مزيان مع شوية ديال الملحة. كنضيف هنا على الشيفلور كنضيف البزار، السكينجبير، القزبر يابس، وكنضيف هذاك البيض اللي مطرب مع الزيت ومع شوية الملحة. كنضيف واحد الكاس ديال الكريمة ديال الطبخ، وكنضيف الفرماج كنقطعو طريفات والقزبر ومعدنوس. كنضيف واحد معلقه كبيرة عامرة ديال الفورس، كنحرك مزيان. كناخذ المول وكندهنو بالزبده وكنضيف فيه هذاك الخليط ديال الشيفلور وكندخلو الفران. بعد ما دخلته الفران طاب وخرجته من الفران، هذا هو الشكل ديالو. وهذه هي الاكلة ديالنا ديال اليوم، وبالصحه والراحة.